انطلق بال25 من ديسمبر الماضي تلسكوب جيمس ويب إلى الفضاء برحلة ممتعة توجت أكثر من عقدين من العمل والبحث الجاد لفريق مكون من 1200 شخص بين علماء ومهندسين وتقنيين من 14 دولة مختلفة، وبتكلفة بلغت قرابة 10 مليارات دولارات. دعونا نضع هذه الرحلة على بلورنا لنسأل كيف وليش. مرحبا، معكم عمر وهي بلورة وقلم. تحفة، ويمكن نقول معجزة علمية هندسية تكنولوجية بتكلفة مليارات الدولارات، ومن 3 وكالات فضاء مختلفة تقطع رحلة 1,000,000 ميل لتصل إلى هدفها. بس ليش؟ نحن كبشر بدأنا نراقب ما حولنا ونبحث عن إجابات منذ عشرات وربما منذ مئات آلاف السنين. في البداية بدأنا بأعيننا، وعندما لم تعد تعطينا الإجابات الكافية، أتى ابن الهيثم قبل أكثر من 1000 سنة ليضع أسس علم البصريات ويصف كيفية انكسار الضوء عبر العدسات. ثم أتى غاليليو بعده ب600 سنة ليستخدم ذلك في أول تلسكوب انكساري وينظر من خلاله إلى السماء ويرى المشتري ويكتشف أن له أقمار، ثم ينظر إلى زحل ويكتشف أن له حلقات. بالطبع بالبداية لم يعرف ماهيتها ورسمها على شكل أذنين. ثم أتى نيوتن بعدها ليستخدم أول تلسكوب انعكاسي يستخدم انعكاس الضوء على عدة مرايا ليصل إلى عين الإنسان لنرى أبعد من ذلك. وعندما لم يعد هذا كافيا، أطلقنا مثل هذا التلسكوب إلى الفضاء، وكان تلسكوب هابل الذي انطلق إلى الفضاء في بداية التسعينات ليدور حول الأرض ويرسل لنا وما زال يرسل لنا أجمل الصور التي عرفناها عن هذا الكون. تلسكوب هابل يلتقط صور أبعد المجرات في هذا الكون، بس في مشكلة. من المعروف أننا عندما ننظر إلى المجرات البعيدة فنحن ننظر من نافذة الزمان أيضا، فضوء هذه المجرات استغرق ملايين وأحيانا مليارات السنين حتى يصل إلينا، أي أن هذا التلسكوب بشكل أو بآخر يشكل آلة زمن تساعدنا على النظر إلى الماضي البعيد حيث نشأت أولى المجرات في هذا الكون. بس وين المشكلة؟ المشكلة أن الكون يتمدد حسب ما اكتشف هابل نفسه، والذي سمي التلسكوب على اسمه، والمجرة البعيدة تبتعد أكثر، وكلما زاد بعدها زادت سرعة ابتعادها عنا، وبالتالي الضوء القادم منها ستطول موجته أكثر وينزاح نحو الطيف الأحمر بظاهرة نعرفها كلنا، هي ظاهرة دوبلر. عندما نسمع صوت سيارات الإسعاف تزداد حدته وهو يقترب منا، ثم يتباطأ أكثر وهو يبتعد عنا. والضوء كذلك، إذا كان مصدر الضوء يبتعد عنا ستطول موجة الضوء وبالتالي ينزاح نحو الأحمر ذو الموجة الأطول، وإذا كان الضوء يقترب منا ستقصر موجته وبالتالي ينزاح نحو الأزرق. طيب إذا كان الضوء ينزاح عنا كلما ابتعد المصدر أكثر، هذا يعني أنه عند حد معين سيصبح تردد هذا الضوء منخفض جدا بحيث لا يرى بالعين المجردة، أي أننا سنحتاج نظارات تساعدنا على الرؤية بالطيف تحت الأحمر تماما كالكاميرات الحرارية. وهنا يأتي دور تلسكوب جيمس ويب ليحل المشكلة، أي أن هذا التلسكوب سيكون بمثابة نظارة ترتديها الأرض لترى في الطيف تحت الأحمر، وبالتالي سيكون قادرا على رؤية تلك المجرات الأبعد والأقدم التي نشأت في النصف مليار سنة الأولى من عمر الكون. بس في مشكلة، الأرض تستقبل أشعة الشمس وتحول هذه الأشعة إلى حرارة، ثم تبعث بجزء منها إلى الفضاء على شكل أشعة تحت حمراء تماما كأي جسم يتوهج بالحرارة. وإذا كان تلسكوب جيمس ويب سيدور حول الأرض ويريد رصد الأشعة القادمة من المجرات البعيدة، فإنه سيتأثر بالأشعة تحت الحمراء الصادرة عن الأرض وسيشوش ذلك عليه، مثل إذا بدنا نسجل صوت نملة بعيدة ووقفنا نسجله قدامنا في محرك شغال بصوت عالي. لذلك يجب إرسال هذا التلسكوب بعيدا جدا إلى الفضاء. طيب وين؟ إذا نريد لهذا التلسكوب أن يدور حول الشمس بدل أن يدور حول الأرض، فأين سنضع هذا التلسكوب؟ تبعد الشمس عن الأرض مسافة 150 مليون كيلومتر، ونحن بالطبع نريد هذا التلسكوب أن يكون بعيدا عن الأرض كفاية حتى لا يتأثر بالأشعة تحت الحمراء المنبعث عنها
وأن يكون قريبا منها حتى يسهل التواصل منه. إذا نريده أن يدور حول الشمس ولكن بشكل متزامن مع دورة الأرض حول الشمس، ويجب أن يكون في مدار ثابت، أي أنه لا ينجرف نحو الأرض ولا ينجرف نحو الشمس أو يبتعد عنهما. هذه المشكلة حلها العالم الإيطالي الفرنسي لاغرانج قبل أكثر من 200 سنة بتوصيفه القانون الذي يحكم حركة 3 أجسام، 2 منهما أثقل من الآخر بكثير. لاغرانج وصف 5 نقط يتحقق فيها توازن القوى بين هذه الأجسام بحيث تبقى المسافة بينها ثابتة. هذه النقط تعرف باسم نقاط لاغرانج، ونحن نريد أن نضع هذا التلسكوب في إحدى هذه النقط. نقطة لاغرانج الأولى تقع بين الأرض والشمس، والنقطة الثانية تقع على المكان المقابل الأبعد من الشمس، والنقطة الثالثة تقع على الطرف الآخر من الشمس، والنقط الرابعة والخامسة تقع على زاوية 60 درجة. فإذا استبعدنا النقطة الثالثة لبعدها الشاسع عن الأرض، نحن أمام 4 خيارات نضع فيها هذا التلسكوب. نقطة لاغرانج الأولى غير مفيدة لنا، أن هدفنا أن ننظر خارجا إلى الفضاء وليس إلى الشمس. إذا تبدو نقطة لاغرانج الثانية هي الخيار الأنسب والأكثر عملية، فرغم بعدها عن الأرض 1.5 مليون كيلومتر، إلا أنها أقرب من نقاط لاغرانج الرابعة والخامسة، فالضوء يحتاج فقط 5 ثواني ليصل إلى الأرض منها، بينما يحتاج حوالي 9 دقائق ليصل من الأرض إلى نقطة لاغرانج الرابعة والخامسة. فالتواصل مع التلسكوب سيكون ميسرا هنا. ولكن القمر الذي يقع تقريبا على ربع المسافة بين الأرض ونقطة لاغرانج الثانية سيحجب الضوء عن التلسكوب كلما عبر حول الأرض. والأهم من ذلك، هذه النقطة تحديدا سيقع التلسكوب في ظل الأرض، أي أن الأرض ستحجب عن التلسكوب أشعة الشمس التي يحتاجها لتشغيل معداته. لذلك في الحقيقة التلسكوب سيدور حول نقطة لاغرانج الثانية بدل أن نضعه في النقطة نفسها، بنفس الوقت الذي سيتابع دورته حول الشمس بشكل متزامن مع دورة الأرض حول الشمس. وبذلك ستكون ألواحه الشمسية قادرة على التقاط أشعة الشمس التي تحتاجها على الدوام، بينما يتابع مداره لاحقا بالأرض في دورتها حول الشمس على بعد 1,000,000 ميل عن الأرض. للمقارنة، تلسكوب هابل يدور على مسافة قريبة جدا من الأرض، تحديدا 570 كيلومتر. مع إنهاء العمل على هذا الفيديو سيكون تلسكوب جيمس ويب قد وصل إلى هدفه النهائي وأنهى رحلة 1,000,000 ميل، والتي استغرقته حوالي شهر منذ انطلاقه من الأرض. وسيمضي التلسكوب والعلماء العاملين عليه الأشهر القليلة القادمة بمعايرة تجهيزاته ومراياه قبل أن يستطيعوا التقاط أولى الصور في منتصف هذا العام. بالفيديو القادم رح أحكي أكثر عن هذا التلسكوب والشيء اللي بيميزه عن غيره من التلسكوبات والشغلات التي سيتيح لنا التعرف عليها من خلاله. وهيك بتكونوا عرفتوا كيف أتت فكرة التلسكوب وما المشكلة التي يحاول حلها، وبنكون جاوبنا على كيف وليش وتبلورت الفكرة أكثر. تابعونا واشتركوا ليصلكم كل جديد، وتذكروا أنه الحقيقة غالبا ما تكون أغرب من الخيال، لأن الخيال مقيد بتجاربنا ومعارفنا وقدرتنا على التخيل، أما الحقيقة فلا قيد لها.